سهلة مع البداية تاعها وين ماركينا الهدف الاول. موراها شغل ماشي استهزينا، ما شغل ولينا شغل راحت لنا هذيك اللي كنا داخلين بها، الحرارة هذيك اللي كان عدلوا لنا. معليش، ولينا احنا في المباراة، لعبنا ودرنا les occasions مع البارا، وين حالفني الحظ اليوم وين ماركيت الهدف الاول تاعي مع فريق الاكابر. وان شاء الله نكملوا في هذه كما لعبت اليوم، وان شاء الله فيها خير. deuxième mi-temps هضرنا بيناتنا في les vestiaires، قال l'équipe هذا الماتش لازم نجيبوه كما كان الحال، parce que ال match على 6 points، على بالكم هاربين عليهم 6 points، اليوم انا points ولو الار، الحمد لله. صعيبة المباراه، عرفناها باللي تكون صعيبه، لاخاطش المباراة هذه تاع كما نعيطوا لها حنا ماتش 6 points، كنا فايتينهم، il fallait pas l'écart يقعد كيف كيف. حنايا نواسي اللاعبين تاعنا من ذاك دخلوا في التسرع تاع بغاو يربحوا بلا l'organisation. heureusement qu'en deuxième mi-temps شوية سيقلنا الامور، وين البالون مشى خير من la première mi-temps. شاكير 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 شاكير. اسمع، كيف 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 كيف. فريق المرمى سبورت يتمنى لكم رمضان مبارك ويدعوكم للاشتراك في مختلف حساباته.